Salam alaikum. Donc, دائما مع l'univers plus la leçon 4 première année collège puissance d'un nombre. إذا قبل ما نبداو في لا leçon كنمشيو بعدا لي بريروكي اللي هما في لا باج 49. هما كنحتاج داك لي بريروكي كيعاونونا بداك الشيء اللي غنحتاجو في لا leçon، يعني شي حاجه قريناها ومحتاجينها في هاد لا leçon هادي. إذا la première expression, donc la question moins 7, il est la page 49, moins 7 fois moins 7 est égal à moins 49, moins 14 et 49. Donc là, les erreurs, les mèches 49, donc moins 7 fois moins 7, ça fait moins fois moins, il y a plus, 7 fois 7, il y a 49. Donc attention, la deuxième question, le volume d'un cube de côté 5 cm, le volume ديال حجم المكعب باش كنعرفوا حنايا كنعرفوا 5 fois 5 fois 5. إذا هذه كتعطينا 5 fois 5 25 fois 5 هي 125. دونك ماشي 15 وماشي 120. إذا 125 سنتيمتر au cube. إذا حيت ما عندكم لي شوا كاينه 125 سنتيمتر وكاينه 125 سنتيمتر au cube. إذا au cube هي ديال le volume, l'unité de volume. L'aire, la question 3. L'aire d'un carré de côté 3 est égal. L'aire, إذا la surface هي 3 fois 3 égale à 9. Donc 9 cm au carré. تما عندكم 12 و 9. دونك دائما نردوا البال لهاد الامور هادي. كاينه 12 سنتيمتر وكاينه 12 سنتيمتر او كاري وكاينه 9 سنتيمتر او كاري. اذا لو فوليوم لير دان كاري كنضربوا الضلع لو كوتي فوا لو كوتي. لا كيسيون 4. لير دان ديسك دو غايون 4 سنتيمتر. اذا كنعرفوا لير مساحه القرص هي P fois R fois R. Le rayon fois le rayon. Donc son rayon est 4 cm. Ou pire, on va même hasbiner 4 fois 4 fois P. 4 fois 4 هي 16 ماشي 8. إذا هادو هما لي زيرور اللي غيبقاو يوقعوا. يعني كاين اللي كتقول ليه 4 fois 4 كيقول لك 8. نخدموا عقلنا هنايا مزيان. Donc il y a 16 P centimètres au carré. حيت كاينه 16 P وكاينه 16 سنتيمتر au carré. ما ننساوش هاد P هذا اللي تقريبا كيساوي 3,14. La question 5. On utilise combien de zéros à droite de 1 pour écrire 1 million. إذا تا هما هادو غنحتاجوهم بزاف. إذا pour écrire 1 million on utilise إذا مليون هو اللي كيتباع 999 pardon. Donc 1 2 3 4 5 6 0. إذا on écrit c'est 0. 1 kilomètre est égal. إذا 1 كيلومتر شحال فيه من متر؟ إذا هي 1000 متر. دونك غنمشيو لا باج 52 ديال لا leçon. La puissance d'un nombre. La première fois, on va les puissances. Première année collège, on va dire après. Et donc, qu'est-ce qu'une puissance? Et là, on a la définition en quel que soit le nombre A, quel que soit l'entier n supérieur à 1, A à la puissance n. Et donc, A, c'est un nombre. N, c'est un entier naturel. يعني عدد صحيح طبيعي هو اللي كيكون هنا. est égal à A fois A fois A fois شحال من مرة؟ n facteur. اش كنقصدو بهاد n facteur؟ هي n مرة. إذا شحال من مرة؟ باش نفهمو مزيان لا ديفينيسيون اش كتعني غناخدو دي زيكزامبل. لي زيكزامبل 2 à la puissance 5. شنو هي 2 à la puissance 5؟ اول حاجه نعرفوها هي 2 à la puissance 5 ماشي هي 2 fois 5. الله يرضي عليكم
هادو اخطاء كيوقعوا. 2 à la puissance 5 هي 2 fois 2 ما كنحبسش. شكون اللي كيحبسني هاد 5. 1 2 3 4 5 fois. اذا 2 fois 2 fois 2 5 fois. وكاين كاع اللي كيكتب هادشي وفي الاخر كيعاود يدير 10. 2 fois 2 4 fois 2 8 fois 2 16 fois 2 هي 32. إذا 2 à la puissance 5 هي 32. 32. 5 à la puissance 1. إذا هادوك لي كونفونسيون اللي كتشوفو تما pour tout nombre non nul. إذا après غادي نديرو لا ديمونستراسيون ديالها ماشي في 3e ولا في 30 كوما. A à la puissance 0 égale à 1. A à la puissance 0 égale à 1. غادي تعقلوا عليها avec A différent de 0 حيت هادي n'est pas définie. إذا par exemple 1 à la puissance 0 égale à 1. 1000 à la puissance 0 égale à 1. 2 moins 2 le tout à la puissance 0 égale à 1. إذا أي nombre من غير 0 à la puissance 0 égale à 1. هادو هما لي كونفونسيون. pour tout nombre A à la puissance 1 هي A. إذا كاع لي nombres اللي ما كتلقاش عندهم لا puissance ديالهم هي 1. par exemple 6 à la puissance 1 هي 6. هادو بحال 5 à la puissance 1 هي 5 ماشي 0. حيت دابا كاين اللي كتعطيه 3 كتقول لها شنو لا بويسونس ديالها كيقول لك لا بويسونس ديالها هي 0. لا الا كانت لا بويسونس ديالها 0 كتكون مكتوبه وكتعطينا 1. دونك 3 على بويسونس 1 هي 3. هادو لي كونفونسيون كاملين اللي خصنا نعرفوهم. لي كا بارتيكولي سي ان ايغال 1 ا ايغال 1 سي ان ايغال 2 ايت ان كاري. هادوك اللي قرينا فاش كنتو كتسمعوا دي كاري ودا كوب غير سميه. مثلا عوض ما نقولوا مثلا 2 على بويسونس 2 كنقولوا 2 او كاري. يعني ملي كيكون عندنا اوسيتان هنا ليكسبوزون 2 كنسميوه او كاري. الا كان عندنا مثلا 2 على بويسونس 3 كنسميوه 2 او كوب. هذاك حجم كنا كنحسبوا الحجم كنقولوا مكعب او كوب. راه هي هذه اس 3 اكسبوزون 3. غنمشيو لو سين دون بويسونس. امتى كتكون بوزيتيف وامتى كتكون نيجاتيف. وغنشرح لكم ديك الخطوط اللي عندكم تما في المانيول. دونك تبعوا معايا تما في المانيول. يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف. اذا دابا غناخذوا دي زيكزامبل باش نشرح لكم. يقدر مثلا يكون عندنا ايغال موان 2 باغ اكزومبل على بويسونس 3. يقدر يكون عندنا 2 على بويسونس 3. 2 اكسبوزون كنقولوا اكسبوزون ولا على بويسونس 3. 2 اكسبوزون 3 كتعطينا بوزيتيف. موان 2 على بويسونس 3. اذا هنا كيكون نقاش. اذا ملي كيكون نيجاتيف الا كان بوزيتيف هذا يعني راه كيكون لو ريزولتا بوزيتيف. يعني هذه ما فيهاش نقاش. الا كان نيجاتيف هنا عندنا دو شوا. الا كان نيجاتيف موان 2 على بويسونس 3 باش نشرح لكم مزيان هذه القضيه. موان 2 على بويسونس 3 هي موان 2 فوا موان 2 فوا موان 2 ياك. اش كتعطينا موان فوا موان هي بلس. بلس فوا موان هي موان. موان 2 فوا 2 فوا 2 هي 8 حيت 2 فوا 2 4 فوا 2 هي 8. اذا كتعطينا موان 8. ولكن الا خديت مثلا موان 2 لو تو على بويسونس 4 اكسبوزون 4 كتعطينا موان 2 فوا موان 2 fois moins 2 fois moins 2 d'après les nombres relatifs. إذا في les nombres relatifs قرينا هادشي. moins fois moins كيعطينا plus. moins fois moins كيعطينا plus. إذا le résultat est positif. 2 fois 2 4 fois 2 8 fois 2 16. إذا كتشوفوا دائما كنفكوا لو سين هو الأول. واش غيكون عندنا في الأول بليس ولا موان. عاد كنحسب لو برودوي ديال لي نومبر. هذا عطاني ان ريزولتا نيجاتيف وهذا عطاني ان ريزولتا بوزيتيف. الوغ كو عندنا بجوجهم كان عندهم في الاول موان. اذا لو سكري هنا شنو هو اللي عندكم تما في هذيك الخطاطه. الا كان هذا ان نومبر امبير هاد ليكسبوزون هذا كنسميوه اكسبوزون. الا كان ان نومبر امبير بحال مثلا 1 3 5 7 ديما كيشط واحد كنحيدو الازواج كيشط لنا واحد كيعطينا لو ريزولتا
négatif. إذا غتكون لو ريزولتا نيجاتيف. إلا كان ليكسبوزون بير بحال 0 2 4 8 6 المضاعفات ديال جوج راه كيكون اكسبوزون كيكون لو ريزولتا بوزيتيف. سواء خدينا مثلا موان 2 على بويسونس 4 سواء خدينا موان 2 مثلا على بويسونس 10 ولا 100 كيكون بوزيتيف. ولكن غير ناخذ ان نومبر امبير مثلا 101 كيشيط ليا واحد غادي يولي هذا في الاخر ان نومبر نيجاتيف. غنمشي لاهم حاجه في لا لوسون هي لي بروبريتي وكيفاش كنخدموا بهم. عندنا 3 بروبريتي هما اللي عندكم دابا غيبقاو تابعينكم وغتزيدوا عليهم لي بروبريتي في دوزيام اني تروازيام اني كولاج. ولكن الا ما عقلتوش على هادو غادي تلقاو لي بروبليم ابخي. هنا لا بروميير بروبريتي ا على بويسونس ام. اذا هادو سو سون دي نومبر ماشي حروف اللغه الفرنسيه. هادو كنرمزوا لهم دي نومبر ا على بويسونس ام فوا ا على بويسونس ان. اذا هنا لو برودوي ماشي عاوتاني بلوس وماشي موان. الا كان عندي الضرب اون غارد لا باز كومان كنحتفظوا بهذا اي اون اجوت ان بلوس ان. باغ اكزومبل الا عندي تما ليكزومبل هنا 3 على بويسونس 6 فوا 3 على بويسونس 4 est égal. Donc on a la base commune 3 كنجمعوا 6 plus 4 est égal à 3 à la puissance 10. ماشي ضروري نحسبوا لها. انا بلا مارك كيقول لك غير سامبليفي تكتبها سو فورم ديال بويسونس. هذه بويسونس هذه اكسبوزون ديالها على باز 3. ولكن اتونسيون تكون عندي 3 على بويسونس 6 بلس 3 على بويسونس 4 ما بقاش خدام لي هادشي ندير 3 على بويسونس 6 لا. هنا بلس كل وحده كنحسبها بوحده وموان. لا دوزيام اي لا تروازيام بروبريتي اللي خصنا نعرفوهم في هاد النيفو هي اللي عندنا لو ميم اكسبوزون سوا في لو برودوي. اذا ان بجوجهم ولكن لي باز ne sont pas les mêmes. Le même exposant soit le produit soit le quotient. إذا سي سامبل كنحطو ا فوا بي كيما هي وهنا كنحطو ا سور بي كيما هي وكنديرو ليهم لا باز ليكسبوزون كومون وكنديرو ليهم ليكسبوزون. باغ اكزومبل الا خديت دو زيكزومبل تما عندي 4 على بويسونس 2 sur 6 à la puissance 2. إذا هذه غنطبق هاد la propriété. عندي la même, le même exposant. Je garde l'exposant commun, les 2, et je calcule 4 sur 6. إذا غير اللي طوضيها ما نقدروا نديروا لا simplification لا 4 sur 6 كتعطينا نختزلوا 2 sur 3 le taux à la puissance 2. إلا قال لنا نحسبوا راه غنحسبوا 2 fois 2 هي 4 et 3 fois 3 هي 9. قالوا لنا écrire sous forme d'une puissance كنخليها هكا. اكزومبل على هاد لا بروبريتي هادي عندنا 7 على بويسونس 4 فوا 5 على بويسونس 4. اذا لي بويسونس كيعاونونا باش نديرو لا سامبليفيكاسيون. عندي لو ميم اكسبوزون 4 كان اون غارد ليكسبوزون كومان 7 فوا 5 7 فوا 5 ça fait 35 على بويسونس 4. اذا هاني كنبسط. وكاين الجديد دائما مع لا بريوريتي. الا مشينا لاباج 53 كاينه لا بريوريتي. اذا فاش كنا قبل ما نعرفوا لي بويسونس كنا قلنا لا بريوريتي بور لا مولتيبليكاسيون ملي ما كيكونوش لي بارونتيز. مثلا الا عندي 5 الا عندي كنا قلنا الا عندي 2 بلس 3 فوا 5 كتعطيني 2 plus la priorité pour la multiplication 15 est égal à 17. إلا ما كانوش لي بارونتيز. ولكن دابا إلا ما كانوش لي بارونتيز في لا ريغل تما اللي عندكم en l'absence des parenthèses on calcule les puissances avant la multiplication et la division. إذا عندي مثلا هاد ليكزومبل نيت مثلا غندير 2 بلس 3 ونزيد شي حاجه مثلا. دابا الا ولا ليكزومبل هكا ما باقيش غنسبق 3 فوا 5 خصني نسبق لي بويسونس هي الاولى 2 بلس 3 فوا 5 على بويسونس 2 هي 25 حيت 5 فوا 5 حتى كنحيد لا بويسونس عاد كنرجع لا مولتيبليكاسيون
وكندير 2 بلس 3 فوا 25 هي 75 بلس 2 هي 77. دونك الله يرضي عليكم زيدوا عليكم هاد لافورماسيون. مثلا عندنا تما 5 فوا 3 او كاري، ما غاديش نحسبوا 5 فوا 3 وانما غنخليو 5 وغنحسبوا 3 او كاري هي 9. 5 فوا 9 هي 45 وهكذا كنبقاو غاديين. لا دوزيام بارتي على لي كا بارتيكولي. الا فهمنا هادشي كامل اللي داز غيجيونا هادو ساهلين، كنحتاجوهم بزاف لا بويسونس ديال 10. اذا هي كا بارتيكولي. علاش؟ لان الا عندنا مثلا الا مشينا لا بروبريتي 1 كيلكو سوا لونتي بوزيتيف 10 على بويسونس ان. اذا 10 على بويسونس ان هي بحال لا بويسونس 10 فوا 10 ان فوا، ولكن حنا كنديرو غير عوض ما نبقاو نكتبو 10 كنديرو ان زيرو. اشنا هي ان زيرو؟ الا عندي مثلا هانتوما 10 على بويسونس 3، الا بغينا نديروها بالطريقه العاديه اللي عرفنا دابا في الاول، هي نورمالمون هي 10 فوا 10 فوا 10 3 فوا، حيت عندنا هنا لا بويسونس 3. 10 فوا 10 هي 100 فوا 10 هي 1000. اذا في الاخر اش كنلقاو بلي لو نومبر ديال لي زيرو هو لو نومبر ديال ليكسبوزون هنايا 3. عندنا 3. اذا انا ملي تقول لي كالكولي لا بويسونس 10 على بويسونس 5 غنحط واحد وندير ليه 5 زيرو. هذه هي لي كا بارتيكولي ديال 10. اذا هو سامبل شويه في لا بويسونس ملي كنبغيو نحسبوا ليه لا بويسونس. لي بروبريتي اللي كنطبقوا عليه بحال لي بروبريتي اللي قرانا دابا. الا عندي 10 مثلا في ديك لي بروبريتي 10 على بويسونس ان فوا 10 على بويسونس ام، اذا كنجمعوا 10 كون غارد 10 اون اجوت ان بلس ام. مثلا الا عندي اكزومبل 10 ليكزومبل اللي عندي تما 10 على بويسونس 7 فوا 10 على بويسونس 4. جو غارد 10 7 بلس 4 لان لا بروبريتي ما يمكنش تبدل. لا بروبريتي اللي قرينا قبيله هي هاد لا بروبريتي هادي هي 10 على بويسونس 11. كاينه واحد لا بروبريتي تما اخرى اللي زايده، اذا حتى هي كاينه حتى في لوكا جينيرال ان الا عندنا دو زيكسبوزون. اذا باش نشرح لكم ديك 10 على بويسونس الا عندنا جوج ديال لي زيكسبوزون كنديروا لو برودوي ا ان فوا ام. مثلا تما 10 على بويسونس 4 لو تو على بويسونس 3. اذا كنديروا 10 وكنديروا 4 فوا 3 تيغال 10 على بويسونس 12. ودائما الله يرضي عليكم دائما هادشي باش تبقى عاقل على بزاف ديال لي بروبريتي خاصك دير دي زيكزارسيس. ونذكركم دائما بان لونيفير بلس عندهم لي زيكزارسيس كوريجي، الكتب ديال لي زيكزارسيس كوريجي بوحدهم ماشي الكتاب المدرسي اللي فيه تمارين والحلول ديالهم يقدروا يعاونكم ان شاء الله وغادي يعاونوكم. نمشي لا ديرنيير بارتي اللي هي ليكريتور سيانتيفيك دان نومبر ديسيمال غولاتيف، الكتابه العلميه ليكريتور سيانتيفيك. في هاد ليكريتور سيانتيفيك عندنا دو كا. اذا نتوما غتقراو غير ان سول كا هنايا فاش كيكون عندنا ان نونتيي بوزيتيف. اذا هادي اكريتور سيانتيفيك اشنا هي لا كونديسيون كاينه في الختمه ديال لا بروبريتي. لا كونديسيون هي هاد لو نومبر ا ما خصوش يوصل 10 يوصل 10 وما خصوش ينزل على 1. ممكن يكون كيساوي 1 وما خصوش حتى يساوي 10. لي زيكزامبل باش نفهموا دائما ليكزامبل اللي عندنا تما 25.1 فوا 10 على بويسونس 5. اذا 25.1 فايته 10 يعني ما محصوراش بين 1 و 10. اشنو غديروا؟ كنحولوا لا فيرغول. هادشي كنديروها في البغيون. مثلا عندي كانت 25.1 بغيت نحيد هاد لا فيرغول هنايا ونديرها هنا. اذا شحال من شيفر دازت عليه لا فيرغول؟ دازت على 1 لو شيفر اللي هو 5. دونك كنديرو باردون فوا 10 على بويسونس 1 حيت دازت على
ان سول شيفر كون كانت عندي لا فيرغول هنا وحولتها لهنا غتولي 10 على بويسونس 2 على حساب شحال من رقم دزت عليه الفاصله فاش حولتيها فوا. اذا ما ننساش هاد 10 على بويسونس 5 فوا 10 على بويسونس 5 est égal à 2,51 fois 10 à la puissance. إذا كنجمعو هنا لي زيكسبوزون كتعطينا 6. إذا هذه هي ليكريتور سيونتيفيك. علاش حولت لا فيرغول غير من هنا كانت عندي هنا جبتها لهنا باش لو نومبر يولي محصور بين 10 و 1. ها هي محصور بين 1 و 10. نفس الشيء عاوتاني في هذاك دوزيام اكزومبل. هاد 2,510,000 حتى هي فايته 10 بزاف. اذا ملي كيكون عندي واحد لو نومبر لا فيرغول ديالو فين هي راه كاينه نورمالمون هنايا فيرغول زيرو. هاد لا فيرغول فين غنحولها؟ خاصني نجيبها لهنايا. اذا خص تولي عندي 2,51 بلا ما نكتب دوك لي زيرو لان ابخي لا فيرغول ما كيتحسبوش. شوف فين كانت لا فيرغول هادشي كنديروها في المويون. شحال من شيفر دازت عليه ملي جات لهنا 1 2 3 4 5 6. اذا باش ندير هنايا لا فيرغول خصني ندير فوا 10 على بويسونس 6 حيت داز على سي شيفر. هذاك الشيء علاش عندكم تما 2,51 على بويسونس 6. سو لي زيرو ما كتبتهمش لان ما كيتحسبوش. كون كانوا دي نومبر من غير زيرو خاصني نكتب. دونك هادشي اللي كاين في هاد لا لوسون ديال البويسونس بور بروميير اني كولاج. نتمنى انكم استفدتوا وتلاقاو في لا فيديو ديال لي زيكزارسيس ان شاء الله.